آدم الحمد لله، آدم ابني احتسبناه عند الله شهيد. آدم ابني احتسبناه عند الله شهيد من ضعاميس الجنة. لله ما أخذ ولله ما أعطى وكل شيء بقدر، والحمد لله رب العالمين. يعني قتلت الأطفال، آدم عمره 2 قتلوه قتلت الأنبياء. آدم عمره 2 قتلوه قتلت الأنبياء، ونحن رضينا عن الله. اللهم ارضى عنا. رضينا عن الله. وقتلوا ابن إلي اسمه علي إسلام بسعيد. كمان بنقول رضينا عن الله. وقتلت أمي بالأمس شهيدة أيضا. رضينا على الله. وقتل من آل أبو سعيد تقريبا 12 شهيد. رضينا على الله، كثير منهم أطفال واحتسبناهم عند الله.